وقتها يكون الكل عم يبكي يعني عن جد في شيء. جنى وفراس حرام يصير فيهم هيك. بترجيك لو شو ما صار ما تحمل حالك ذنب ومسؤولية. كلمة سامحيني ما بتكفي. صمت الحب. بس بترجاكي سامحيني. يوميا بعد الأخبار على LBCI وال LDC.